السلام عليكم خوتي المشاهدين، مرحبا بكم عندي في قناة حمودة تيفي. اليوم خوتي 1 يوليوز، اليوم السبت، الله يسخر، الله يجيب التيسير للجميع. خوتي اللي بغى هاد الدرا l'ensilage، ها هي غنطحنوها ان شاء الله نهار الاثنين. اللي بغى هاد الدرا هادي غنلوح لكم النمرة. اللي بغى هاد الدرا هادي ها هي مليحة، هاد الدرا هي وصلات قباله، ها هي كرمات، الله يسخر، الله يجيب التيسير. هاد الدرا غنطحنوها ان شاء الله، l'ensilage غنديروها. اللي بغى اخوتي المشاهدين منها شي 20 طون ولا 30 طون، عنده الكاميو ديالو راه نشارجيو ليه ويطاري ويعبر، الله يسخر، الله يجيب التيسير. بغينا نبيعوها ليه واصله، راه نبيعوها ليه واصله، الله يسخر، الله يجيب التيسير. الكباله ديالها كيفاش ولات دابا، ها هي كرمات كرمات، ها الكباله ديالها هي كرمات، ها هي، الله يسخر، الله يجيب التيسير. شفتوها ها الكبالات ديالها ها هما الكبالات ديالها هما كرمو، الله يسخر والله يجيب التيسير. هاد ان شاء الله غنطحنو نهار الاثنين. اللي بغى منا شي فاياج ولا جوج اتصل بينا، مرحبا به. هاد الدرا مليحة للعلف، الغنم، البقر ديال العلف، الله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. درا مليحة تبارك الله، راه جيم لي هادي، راه جوج خطوطه، راه انا كاع ما كنبان فيها، الله يسخر الله يجيب التيسير. ها انتم كتشوفوا الدرا راه مليحة، الله يسخر الله يجيب التيسير. اليوم اخوتي 1 في شهر 7 2023، الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. هاد الدرا راه l'ensilage، اللي بغاها يتصل بينا، حنا غندخلو ليها نهار الاثنين ان شاء الله نحصدوها، الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. قبالها ها هي تبارك الله وصلات، هادي غادي يجي فيها الحب مزيان، هاد الدرا هادي غادي فيها الحب مزيان، ها هي غادي فيها الحب مخير، حيت الدرا مزروعة ديال جوج خطوطه، الدرا jumelée، الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. كما قلت لكم اللي بغى هاد الدرا هادي اتصل بينا على الرقم 06 71 21 95 82. هاد الدرا l'ensilage راه مليحة للعلف وكتبقى رخيصة الثمن. اللي بغاها نوصلوها ليه هنايا في la région ديال 60 كيلومتر 50 كيلومتر نوصلوها ليه ب 17 ريال، وعلى حساب المسافة عاوتاني. اللي بغاها نوصلها ليه حتى لتما حتى الفيرما ديالو، الله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. الدرارة مليحة، الدرارة حنا في ولاد زيان دابا، الله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. الدرا ها هي وصلات، نهار الاثنين ان شاء الله غنحصدوها، الله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. بارطاجيو اللي بغى صحابكم وحبابكم بغاو عندهم البهايم بغاو يعلفوهم، هاد الدرا مزيانه للعلف وراه كتبقى رخيصة، راها علف مليح هاد الدرا، وكترخص العلف وكترخص حتى البهايم، الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. ومرحبا بكم، وديما ما تنساوش ديروا لنا abonner ومشاركة عافاكم، ودعمونا بشي commentaire يكون زوين، والله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. ونهاركم مبروك وتبارك الله عليكم. الدرارة مليحة تبارك الله، الدرارة فيها تبارك الله، راه فيها ما يدار، راه كبيرة بزاف، راه فيها واحد، غتكون فيها واحد 200 هكاك، 200 طن تقريبا. الله يسخر الله يجيب التيسير. اللي بغاة راه يتصل بينا على الرقم اللي قلت لكم، ولا غنكتب لكم هذا الرقم في الشاشة. ومرحبا بكم جميعا. هانتوما خوتي الدرا، هانتوما هاد الجهة الاخرى، الدرا ها هي الكباله، شوفوا كيفاش دايرة. الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. وديما مع حموده تيفي، الجديد الجديد الجديد. واليوم هذه همزه ديال الكساب والفلاح اللي عنده البهايم بغى يعلفهم علف رخيص، يطلعوا عليه الخاص، يتصل بينا. هاد العلف راه مزيان، وراه كيديروا هاد الدرا هادي كتبقى حتى العامين 3 سنين وهي مخبيه. اللي بغاها راه يديرها في الحفرة، وراه يديرها في الحفرة ويغطيها بالميكا ويخليها يبقى يعطي بشوية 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 بشوية، يوكل منها ويبيع منها، والله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. وراه هاد الدرا هادي دابا جات في وقتها، حيت دابا اصلا فصل الخريف. اللي بغاها راه يتصل بينا على الرقم اللي خلينا لكم قبيلة، ولا غنكتبوا لكم الرقم على الشاشة. الله يسخر والله يجيب التيسير للجميع. هانتوما خوتي الدرا كيفاش دايرة، راها مليحة بزاف، الدرا غتعطي الطوناج، الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. الرقم نخليه لكم 06 71 21 95 82. محمد اكتب لي التليفون. هاد الدرا ان شاء الله غنحصدوها نهار الاثنين، واللي بغى شي حاجة منها يعيط ليا باش نوجدها ليه ويعطيني شوية l'avance نجيبها ليه حتى تما ان شاء الله. هانتوما خوتي المشاهدين الجهة الاخرى كيفاش دايرة. هاد الدرا ملي غتطحن غتولي l'ensilage، غتطحن كلشي ليها، غتطحن بالعود ديالها بالكباله ديالها، كتولي علف رخيص، علف رخيص في المتناول، علف رخيص. تقام عليك ب 17، كنتي بعيد كاع تقام عليك ب 17 ريال للكيلو. بغيتي تخزنها، بغيتي تبيعها، بغيتي توكل منها، هاد الدرا هادي راه ان شاء الله كتبقى 3 سنين، عامين، عام، كتبقى في الحفرة مخزونه، كتبقى جديدة. الوقت اللي عجبك علف منها، بغيتي تخزنها تتبيعها، الدرا راه مزيانه، راه ما فيهاش خسران. الله يسخر والله يجيب تيسير. وما تنساوش دعمونا بالاشتراك، وديما مع حموده تي في جديد جديد جديد. الله يسخر والله يجيب تيسير للجميع، وتبارك الله عليكم، نهاركم مبروك خوتي المشاهدين، ومرحبا بكم. وديما مع حموده تي في جديد جديد جديد. الله يسخر والله يجيب تيسير للجميع.